بزاف ديال الناس تعرفوا على الذكاء الاصطناعي من بعد ما شافوا شات جي بي تي، وهادشي اللي خلاهم يعتقدوا ان الذكاء الاصطناعي شي حاجه جديده، لكن الحقيقه هي ان الذكاء الاصطناعي شي حاجه اللي قديمه وقديمه بزاف، وشات جي بي تي كيتعتبر مجرد تطبيق بسيط في عالم الذكاء الاصطناعي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول انني نشرح لكم بشكل بسيط العلاقه بين الاي اي، الماشين ليرنين، ديب ليرنين، ترانسفورمرز، ال ال امز والملتي موديل مودلز. اول حاجه باش نحيدوا هذا سوء الفهم خاصنا اول حاجه نشرحوا اشنا هو الذكاء الاصطناعي. الاي اي هو واحد المجال اللي غادي يخلي لك الاله او الحاسوب انه يدير واحد المهام بشكل اوتوماتيكي اللي كتطلب نوع من الذكاء البشري. فمثلا الاي اي اللي كتلعب ضده في لي جيمز، جي بي اس ولا الاقتراحات ديال اليوتيوب، كاملهم كيتعتبروا ذكاء اصطناعي، لكن ماشي كاملهم كيخدموا بنفس الطريقه. ومن المحطات المهمه في تاريخ الذكاء الاصطناعي واللي هي سنه 1956 فين بدا استعمال مصطلح الذكاء الاصطناعي بشكل رسمي. قبل شات جي بي تي كان الذكاء الاصطناعي موجود في الحياه اليوميه ديالنا، كيف ما قلت لكم فراه كان موجود في اي حاجه، في اقتراحات ديال اليوتيوب، جي بي اس، لكن حنا ما كنحسوش به حيتاش ما كتواجهوش مباشره. لكن مع ظهور شات جي بي تي فراه وليتي انت كتواصل بشكل مباشر مع الذكاء الاصطناعي، كتصيفط له ميساج وكيرد عليك وكيجاوب. وهذا الشيء اللي خلانا نحسوا بلي ان شات جي بي تي هو الذكاء الاصطناعي، وان الشيء الاخر اللي كنشوفوه بشكل يومي في الحياه اليوميه مجرد شيء بسيط ليس الا. دابا نجيو نطرقوا للطريقه كيفاش هاد الماشين او هاد الاله خاصها تتعلم باش انها تولي اي اي. هنا كيجي الدور ديال الماشين ليرنين او لا تعلم الاله. باش نفهموا خاصنا اولا نفهموا البرمجه التقليديه كيفاش خدامه. البرمجه التقليديه كيفاش خدامه واللي هي كتحط رولز او لا قواعد وكتمشي عليهم. اي انك مثلا باش انك تحدد واحد الشخص باللي واش وصل لسن البلوغ القانوني ولا لا، كدير واحد الكونديشن ديال الا عنده 18 ولا اكثر من 18 فراه هو بالغ قانونيا، الا ما كانش عنده فهو باقي قاصر. لكن ما يمكنش انك تغطي جميع انواع الشروط والقواعد بالترجمه التقليديه. هنا فاش غادي تجي الدور ديال انك بلاص ما تعطي واحد الرولز اللي ستريكت، كتعطيها بزاف ديال الامثله وهي كتعلم من دوك الامثله وكتعرف كامل دوك الشروط اللي بغيتي انت. فمثلا الا بغينا شي بروغرام انه يفرق او شي اله انها تفرق بين كلب ومشه، فبلاصه ما نحددوا المشه كامل القواعد ديالها شنو خاص يكون عندها والكلب كامل القواعد ديالو شنو خاصو يكون عنده، بلاصه هذا الشيء كنعطيوه بزاف ديال الامثله اللي كتمثل في الاف التصاور ولا عشرات الالاف ولا مئات الالاف ديال التصاور، وهو عن طريق التعلم كيعرف كيفاش يفرق بيناتهم وكيعرف دوك الامور اللي كتميز القطه على الكلب. فمعنى بسيط الماشين ليرنين هو انك تخلي الاله تتعلم انطلاقا من واحد البيانات وواحد الداتا بدل ما تكتب ليها كل قاعده بيديك. انا كيجي السؤال ديال كيفاش هذه الاله كتعلم. انا نضرب لك مثال باش انك تفهم كيفاش خدامه الاله. انت عزيزي المشاهد ملي كنتي طالب او لا الا كنتي طالب حاليا جاد مجتهد كيقرا تبارك الله عليه، الله يوفقك اسيدي، كل مره كتمشي للمدرسه كيعطوك درس جديد وكتقرا وكتخدم. ديك القضيه ديال كل مره كتاخذ درس كيعطيه لك الاستاذ انت كتحاول تفهم، كيعطيك تمرين او لا سيري كيقول لك سير خرجها في الدار ورجع، انت ديك القضيه ديال انك كتمشي تخرج ديك السيري كتجيبها للاستاذ كيصحها لك، لا كان عندك داكشي صحيح وهذا كيزيد يحسنوا لك، كان عندك غلط كيوريك شنو هو الجواب الصحيح. كل مره على جوج، مره على جوج، السيري الاولى السيري الثانيه السيري الثالثه حتى كتفهم داك الكونسيبت اولا داك الدرس اللي بغيتي تفهم. نفس الحاجه كتطبق على الاله. الاله كتاخذ ديك البيانات واليوزر او المستخدم او الناس المبرمجين الديفلوبرز اللي كيديفلوبيو هذا الماشين ليرنين كيعلموا هذه الاله، كيعطيوها اسئله. كل مره مثلا عطاها واحد 100 تصويره ديال الكلب و100 تصويره ديال القطه، مثلا عطاها تصويره ديال القطه وقال لها واش هذا كلب ولا قطه. الا قالت ليه قطه مزيان كيعاود يتريني يعطيها تصويره اخرى، الا قال لها كلب كيقول لها راه غلطه راه هذه قطه وكيعاود يتريني. وهاد العمليه انت تقريبا نقول لك كتخدم سيريات شحال ماكسيموم او ماكس وماكس 20 مره 30 مره. فراه هاد العمليه الاله كتكررها الملايين المرات، يعني باش انها تتعلم واحد الحاجه كتكررها الملايين المرات، وكل مره كيتصيفط كويشن وكتجاوب واش صحيح ولا لا، بطبيعه الحال ماشي بطريقه يدويه ولكن داك الشيء على اي الفكره وصلات وهكا كتعلم الاله. انا نجيو لواحد الكلمه اللي قدرت تكون كتسمعها بزاف ولكن ما عرفتيش اشنا هي، الا وهي الموديل. الموديل هي انت عزيزي المشاهد كطالب فاش كتخرج وكتسالي القرايه ديالك وكتكون صافي وليتي انجينيور مثلا في البروغراماسيون، فهذا اللي كتعتبر موديل. فراه الاله فاش كتسالي ترينين ديالها او التدريب ديالها على ديك الداتا وكتولي تقدر انها تفصل بين المشه والكلب، هنا كيقول لك كتعتبر كموديل وتولي كآلة جاهزة انها تخدم
في السوق الشغل. دابا نجيو نشوفوا اشنا هو الديب ليرنين. كما قلنا كاين الاي اي، والاي اي الداخل ديال العالم الاي اي كاين الماشين ليرنين، وفي الداخل ديال العالم ديال الماشين ليرنين كاين الديب ليرنين. الماشين ليرنين كان مزيان في بزاف ديال المشاكل، لكن في المهام المعقده بحال الصور والصوت واللغه البشريه فراه كانت ضروره ان الانسان يتدخل ويحدد الاشياء المهمه من الغير المهمه عاد باش داك الماشين ليرنين انه كيما الطريق. اما الديب ليرنين فهو اللي خلى المودلز انهم يكتشفوا بزاف ديال المعلومات او بزاف ديال الخصائص انطلاقا فقط من البيانات، حيث انه الديب ليرنين كيستعمل ما يسمى بالشبكه العصبيه. فباش نشرح لك عزيزي المشاهد بطريقه بسيطه الشبكات العصبيه باش بلا ما ندخلوا في التفاصيل، حيت الا بتعمق فيها راه خاصها فيديو بوحدها ولا فيديوهات بوحدها. فالشبكه العصبيه عباره عن طبقات، وكل طبقه كتحلل داك الانبوت او المدخل بطريقه معينه. فمثلا نعطيو مثال بسيط، مثلا عندك روايه او لا عندك نص فيه واحد 1000 سطر مثلا، فاش كيدخل ديك الشبكه العصبيه اللاير الاول او الطبقه الاولى كتقراه باش تفهم غير المعنى ديال الكلمات، الطبقه الثانيه مثلا كتفهم السياق ديال الكلمات، الطبقه الثالثه كتفهمو من نظره اخرى علميه. كلما كانوا الطبقات كتار كلما الموديل فهم اكثر المعنى من ديك السنتنس او لا من ديك الجمله اللي صيفط له. لكن هنا السؤال، علاش الديب ليرنين دار قفزه نوعيه على الماشين ليرنين؟ الديب ليرنين لقى بيئة تطوير جيدة جدا، فمع وجود الانترنت ولات البيانات والداتا كبيرة وكبيرة بزاف باش يتريني عليها لي مودلز. وكذلك مع تطور تكنولوجيا المعالجات والبطاقات الرسومية فراه هادشي خلاه انه يدير عمليات ضخمة بشكل اكثر وفي وقت اقل. وكذلك تطور او لا تطوير المطورين لطرق تدريب جديدة، وهذا الشيء اللي خلاه يدير قفزة نوعية من جميع النواحي. دابا خلينا نزيدو نتعمقوا شي شويه في الديب ليرنين ونشوفوا اشنا هما ترانسفورمرز. ماشي هما مودلز، وانما هما تصميم معين للشبكات العصبيه واللي حسن من معالجه اللغه. الفكره المهمه في ترانسفورمرز هو انه يقدر يفهم العلاقه بين الكلمات في واحد الجمله. مثلا الا جيتي قلتي اكل احمد التفاحه لانه جائع، غادي يفهم بالله ديك لانه غادي الاحمد وما غاديش شي واحد اخر. بسبب ترانسفورمرز خلاو النماذج انهم بقى يفهموا اكثر المعنى ديال الجمله اكثر من انهم يفهموا واحد المعنى بسيط جدا. الانتباه هو واحد المفهوم اللي كيتستعمل في ترانسفورمرز والنيورال نتورك. علاش كيتستعمل في الامتحانات؟ كيقول لك ديما الاستاذ السؤال هو نصف الجواب. وهذه الا جيت تحطها وتطبق عليها قضيه او مفهوم الاتنشن، هو اشنو؟ فاش كتقرا داك السؤال كتحاول تعطي الاتنشن لكل كلمه من داك السؤال. داك السؤال كيكون عباره عن بزاف ديال الكلمات، وكل كلمه كتكون عندها واحد القيمه من داك السؤال باش نتايا تعرف الجواب ديالها. نفس الحاجه كتنطبق على الاتنشن. المودلز فاش كيجيو كيقراو واحد الجمله كيعطيو لكل جمله او لكل كلمه كيعطيوها واحد نسبه ديال الاتنشن، واحد الانتباه، اي ان هذه الكلمه راه هي ضروريه بزاف مهمه بزاف خاصني ننتبه ليها باش نبني عليها الاجابه ديالي. من بعد ما عرفنا ترانسفورمرز دابا غادي نجيو لل LLMs او لا لارج لانجويج مودلز، نماذج اللغه الكبيره. نماذج يعني نموذج لغه لانه كيتحاك مباشره مع اللغه البشريه بشكل عام. كبير حيتاش كيكون متريني على داتا كبيره وكبيره بزاف لدرجه انه كيقدر انه يجاوبك كانه انسان بحالك بحالو. مثلا ال LLMs فراه هو الشاط اللي كتدوي معاه فين ما مشيتي. شات جي بي تي، جيميناي، ديب سيك، كلاود، اي او لا اي موديل تشات كتدوي معاه فراه هو عباره عن LLM. فهاد النماذج كيف ما تكون جربتي كتقدر تجاوبك على الاسئله، تقدر تكتب لك رسائل، تقدر تكتب لك ايميلز، تقدر تقاد لك مقال على قدو، تقدر تشرح لك كود، تقدر تجيب لك افكار، تقدر دير اي حاجه في حدود انها نص. ال هو موديل ترينا على بزاف ديال النصوص، بزاف ديال المقالات، بزاف ديال الكتبه، اللي خلاته انه يدوي بحالنا بحالو بلغه بشريه واضحه. وهذا التدريب ماشي غير كيحفظ كيفاش كلمه، وانما بحالك نتايا فاش كتعلم شي لغه كتعلمها من الزيرو حتى كتعرف اشنو خاص يجي من بعد هاد الكلمه، اشنو خاص يجي من هنا، خاص ما يكون هنا، اش خاص يكون هنا. كاملها نفس الامور كطرا في هاد الموديل ديال ليمز اللي كيتدربوا على بزاف ديال اللغه لدرجه انهم كيقدروا يفهموا جميع قواعد اللغه وكيهضروا بطريقه صحيحه 100%. هنا غادي نجيو لواحد النقطه اللي كنت بنشير ليها قبيله لكن لم يسعفني الوضع، واللي هي التوكنز. التوكنز هما كيتعتبروا الوحدة قياس بالنسبة للمودلز. كيف ما كان أي حاجة كتحول توكنز، تصويرة، صوت، كتبة كتحول توكن. ولكن
الtoken بشكل عام، لكن كل وحدة كيكون بشكل معين، لكن في الأخير كيولي رقم. خلّينا حنايا في الLLMs ونهضروا على الtokens ديال الLLMs. الtokens ديال الLLM هو اللي ممكن يكون كلمة أولا جزء من الكلمة، ومن بعد ما كيقسموا الtoken عاد كيتحول لtoken ID باش أنه يفهم المغزى من المعنى ويحللها ويدوزها في ديك الneural network اللي دوينا عليها في الtransformer باش يفهم السياق والمعنى ديال الجملة عاد باش يقدر يجاوبك. لكن فاش غادي يجاوبك ما غاديش يجاوبك إجابة كاملة دقة واحدة، وإنما الإجابة كتكون كلمة بكلمة. تخيل معايا راسك جالس كتكتب شي كتاب، ولكن كتاب خيالي 100%، ما مبازيش على حتى شي حاجة عارفها. غادي تجي في الأول غادي تكتب الكلمة الأولى، من بعد غادي تنبأ أولا غادي تقول أشنو غادي تكون الكلمة التانية اللي غادي تجي موراها، كتكتب الكلمة التانية، كتعاود تقرا من الأول، كتجيب الكلمة التالتة، كتعاود تقرا من الأول، كتجيب الكلمة الرابعة، وهكا كتكون غادي حتى كتكمل واحد النص. نفس الحاجة كيديروها الLLMs، كيتنبؤوا فقط بالكلمة الجاية. فمثلا الLLMs فاش كتعطيه واحد الprompt مثلا فيه ما هي عاصمة المغرب، أول حاجة كياخد كامل داك الprompt كيقسمو لtokens، كيحولوا الأرقام، كيفهم المعنى ديالو، كيفهم السياق ديالو، عاد من بعد كيتوقع فقط الكلمة التانية أو بالأحرى الtoken التاني. من بعد ما كيتنبأ بالtoken اللي موراه كيزيدوا لديك الليستة أولا كيزيدوا لداك الprompt ديالك اللي صيفطتيه، كيعاود يقرا من الأول، كيعاود ياناليزي، كيعاود يدوز داك الشي في الشبكة العصبية، كيعاود يفهم السياق، عاد يتوقع تاني الtoken الجاي، وهكا غادي كلمة أولا token بtoken حتى كيكمل لك كامل ديك الإجابة اللي كتشوفها نتا. لكن هاد الشي كيكون سريع بزاف لدرجة أنك ما كتلاحظش أنه جالس كيفكر أولا جالس كيتنبأ بالnext word أو الnext token. هنايا غادي يجي السؤال في راسك نيت، واش بصح الLLMs فقط كيتنبأ بالكلمة التانية؟ حيتاش حنا واحد الفكرة أولا واحد الفكرة اللي كانت عند الأغلبية بالنسبة ليا بعدا أنايا المحيطة بيا، هي أن الLLM كيفكر كيثينكي كيجلاس كيبروسيسي شي حاجة عاد كيعطيك ديك الريزولت. لكن بما أنه قلنا حنايا فإنه غير كيتوقع أولا كيتنبأ بالكلمة التانية، فيعني أنه ما كيديرش حتى شي حاجة. لكن واخا حنا كنسهّلوا أنه كيتنبأ فقط بالكلمة التانية الكلمة التالية، لكن أنه إلا ما كانش متريني على بزاف د الdata فهو ما غاش يقدر يجيب ديك الكلمة التالية الصحيحة. فهنا كل model كيجي جديد على اللي قبله كتلقاه متريني على data كبر من اللي قبله، وهذا الشيء اللي كيخليه عنده أنماط كتيرة اللي كيخلّوه يزيد يفهم المعنى أكتر ديال الجملة ولا ديال الprompt، وكيخلّوه أنه يتوقع بنسبة كبيرة الكلمة الصحيحة. مع ذلك الموديل يمكن يغلط، فراه الموديل ديما كيجاوب بناءً على الداتا اللي متريني عليها. لكن إلا عطيتيه شي سؤال والداتا اللي متريني عليها ما فيهاش الإجابة ديال داك السؤال، يقدر يجاوبك مباشرةً بأكتر كلمة يمكن أنها تكون مناسبة كجواب لداك السؤال اللي عطيتيه. لهذا المعلومات المهمة ضروري ديما تتحقق منها عن طريق بحث منفصل على الAI، أو بالأحرى حاليًا في les models اللي كنشوفوا فراه كتكون داخلة فيهم القضية ديال أنه يقلبوا في الإنترنت. يعني بعض المرات كيبازيو على داك الشي اللي كاين في الإنترنت كيجيبوا لك الresource منين جابوا ديك المعلومة، يعني بلا ما تقول بلي أنهم جابوا هاد الشي من عقلهم. ممكن أنك تدخل داك الsource وتعاود تقرا المعلومة كيف ما عطاها ليك أولا بطريقة غير تمت إعادة صياغتها بشكل من الأشكال. هنا السؤال كيجي واش ChatGPT أولا دوك الmodels اللي قلت لكم ديجا قبل Claude Gemini واش بصح هما LLM؟ هنايا باش تفهمها بطريقة بسيطة، فكتكون عندك طونوبيل وكيكون فيها الموتور، لكن الطونوبيل فيها بزاف ديال الحوايج الآخرين. نفس الحاجة كتنطبق على كامل هاد الmodels اللي قلت لكم أولا ChatGPT Gemini، كيكونوا فيهم tools أخرين، لكن المحرك الأساسي اللي كيجاوبك هو الLLM. حاليًا ChatGPT ممكن أنك تصيفط ليه تصويرة، ممكن تصيفط ليه أوديو، ممكن تصيفط ليه فايل ديال البايثون ولكن إلا قلنا حنا المحرك الأساسي هو الLLM، فكيفاش كيقدر أنه يخدم أولا ياناليزي التصاور والصوت وكامل هاد الأمور. هنا كيجي واحد الmodel جديد واللي كيتسمى multimodal models، نموذج متعدد الوسائط اللي ممكن أنه يدير بزاف د الحوايج دقة واحدة. multi model يعني أنها تقدر تتعامل مع بزاف ديال الداتا أو بزاف ديال أنواع الداتا في نفس الوقت، بحال الصوت، بحال الصورة، بحال النص، بحال أي حاجة. وهنا نجيو نشرحوا شوية كيفاش خدام هاد المulti model، كيفاش أنني كنصيفط ليه تصويرة وفيديو أوديو وتكست برومبت في نفس الوقت، هو كيبروسيسي هادشي كامل وكيجاوب. كل نوع ديال الداتا كاين موديل ديالها متخصص فيها، لكن المulti model كيجمع كامل هادشي دقة واحدة. أجيو دابا نشوفوا كيفاش خدام. كيف ما الLLM كيحول النص لtokens عاد باش كيبروسيسيه، فنفس الحاجة كتنطبق على الفيديو والصوت والصورة.
فراه كلّهم كيتحولوا لtokens عاد كيتبروسيساو، أي أنه قبل الماشين ما تبروسيسي ديك الdata ديالك فراه هي كتحولها لأرقام. الحاجة اللي مبازي عليها هاد الmulti model هي أنه كاين واحد الطبقة اللي كتنكودي كل نوع ديال الdata من داك الinput اللي عطيتيها، وكتحول كامل داك الشي لtokens ID، يعني كتحول لأرقام، وكيبقى داك الشي في الآخر بحال وكيتبروسيسا على الdata اللي متريني عليها. وفي هذا الموديل كيكون متريني على كامل انواع الداتا، يعني كيكون متريني على التصاور وعلى التكست وعلى الفيديو وعلى الاوديو، كلشي كيكون متريني عليه هاد القواعد. كاين الانظمه اللي كيكون كل مكون بوحدو، اي انه كيكون موديل ديال التصاور بوحدو، موديل ديال الصوت بوحدو، موديل ديال التكست بوحدو، وكاينين اللي كيخدموا بالملتي موديل موديلز اللي هما كيعتمدوا او اللي كيكون كامل ديال الخدمه كتكون في بلاصه واحده وكيكون في موديل واحد. كنتمنى أنا الفيديو يكون وضح لك شوية عالم ال AI اللي كبير وكبير بزاف، وما نقدرش أنني نجمعه لك في هاد الدقائق المعدودة اللي ما عرفتش صراحةً شحال هي، لكن كنتمنى أنك تكون غير استفدتِ وخرجتِ بولو معلومة بسيطة من هاد الفيديو، وقولها لينا في التعليقات. وهاد الشي مجرد تعريفات بسيطة لكل مفهوم من المفاهيم اللي ذكرت، فكل مفهوم فيه بزاف ما يتقال وخاصك تزيد تعمق فيه باش تزيد تفهم كتر. فإلا كنتِ ناوي أنك تزيد تعمّق في عالم الAI زيد قلّب، وراه غادي تشوف شحال الحوايج اللي مبهرة مبهرة والله مبهرة. كنتمنى أن هذا الفيديو يكون فادك بأي شكل من الأشكال. ما تنساش معاك ديك اللايك، تابونا في لاشين ما كنتش مابوني، وخلي معاك شي كومونتير زوين بحالك. نتلاقاو في الفيديو الجاي، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ألقاكم على خير. السلام عليكم.